عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كل شيء على خير وبخير. نتمنى تكونوا في صحه جيده وتكون الاحوال ديالكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الوصفه جديده، هي عصير. طلبوه مني بعض الناس، بعض السيدات طلبوا مني، قالوا لك ندير لهم داك العصير ديال الحامض. وانا بكل فرح ان الانسان يصيفط لك ويقول لك انا راه بغيتك تشاركي معنا داك العصير ديال الحامض. كان كيعجبنا، كنبغيوه في رمضان، كيتستهلك هو في رمضان، هو مزيان في رمضان، كيتستهلك في رمضان. انا جيتكم اليوم بالوصفه ديال الحامض، وغندير لكم عصير اخر عاوتاني بوصفه اخرى. هذه حاجه. وبغيت نقول لكم البنات، بغيت نشكر الناس اللي في مصر. واحد السيده تواصلت معايا من مصر وعطاتني تعاليق زوينه وعجباتني، كنبغي نشكرها بزاف بزاف بزاف. هاد السيده كنبغي نشكرها وشجعاتني باش نعطي الجديد. وواحد السيده عاوتاني من البحرين حتى هي شجعاتني، وحتى هي عطات خلات لي واحد التعاليق زوينه، واحد التعليق زوين عجبني. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وكنتمنى انا نعطيكم الجديد باش بالتشجيعات ديالكم نعطيكم الجديد، وانتم تبقاو تشجعوني وانا نعطيكم الجديد. المهم دابا غادي نبدا لكم بهاد الوصفه هذه ديال العصير ديال الحامض. هي ساهله، ما فيهاش زعما شي حاجه مكونات كثيره ولا هذه. هي الحامض والسنيده والخدمه ديالها كيفاش غادي تخدم. عندنا الحامض بحال هكا، كناخذوا 2 كيلو ديال الحامض. كل واحد واش بغى ياخذ، اللي بغى ياخذ كيلو نص كيلو. المهم هو الا خديتي كميه كثيره كتخرج لك، تقدري دوزي بها ان شاء الله الا كان العمر رمضان كامل. ما تحتاجيش كاع تعاود في وسط رمضان تضيعي وقتك باش تصاوبيه. تناخذوا هذا الحامض هذا راكم عارفينه، حامض مزيان، ما يكون لا مضروب لا والو، تكون الحامضه نقيه. كنشدوها، كناخذوا هاد الحكاكه هذه. انا راه عندها حكاكتي، انا عامره بلديه عندها حكاكتي، كنبقى خدامه بها. نخليكم تشوفوني على طبيعتي. كنشدوا هاد البلاصه هذه فين تنحكوا، كنخليو هاد الغليظه وهاد الرقيقه بزاف كتعذب. كنديروا هاد الموين، هاد الحكاكه الموين، كنشدوا كنحكوا بحال هكا. بحال هكا كتبقاي تحكي حتى تاخدي هذاك القشره الفوقانيه. سمعتونا البنات؟ ما توصلوش للحامض، غير القشره الفوقانيه كتحكي. هادشي كله هو فيه شويه ديال من ناحيه الخدمه ماشي مشكل، ولكن مزيان صحي في نفس الوقت. بحال هكا كديروه، كيولي بحال هكا البنات، بحال هكا. غتحكي هاد الكميه كلها. هادشي اللي عندك، الكميه اللي شريتي نتيا غادي تحكيها ماشي مشكل. عندك سنيده، انا حيت ما ديروش عليا، انا راه حيت كنديرها بالعباره بعينيه. ولكن بالنسبه للمبتدئات يبداو يديروا بحال دابا 2 كيلو ديال الحامض يديروا كيلو ديال السنيده، 4 كيلو د الحامض يديروا 2 كيلو ديال السنيده. كل ما زدتي كتزيدي سنيده، فهمتوا؟ 2 كيلو د الحامض، كيلو د السنيده. عقلوا البنات باش كيجيكم داكشي هو هذاك الوقت اللي كتاخذوا ديروه في الماء، كيجي هو هذاك. ما تحتاجيش تزيدي سنيده وعاد تجلسي تخلطيو داكشي في هذا في الاول ديالو. كديري سنيده العباره اللي كاين، وهكا كتستمري انك تحكي هادشي كامل. ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي تخلطوا سنيده وكيفاش غدير البنات. عرفتي شنو راني؟ شوف، قبلوا عليا لا الامهات ولا البنات ولا كلشي. الحامض راني باقا خدامه فيه. من بعد ما تشريه كترقديه في الماء، كتحطيه في واحد البانيو ديال الماء. انا عارفه ان السيدات كلهم عارفين هذا الشيء. المهم هذه معلومه بغيت نعاود نقولها وصافي. ما يمكنش اي مراه مغربيه حاذقه، والمغربيات كلهم حاذقه تبارك الله عليهم، ما عندي ما نقول وما عند حتى حد ما يقول فينا. كيعرفوا يغسلوا، يعرفوا كل شيء. المهم غادي تشدي غير بانيو ديال الماء وتحطي فيه هذا الحامض،
تحطي فيه الكميه كلها اللي غادي تصوبي، تحطيها فيه وتخليها فيه. علاش؟ باش هذاك الحامض كيطلق داك التراب وداك الاوساخ وداك الشيء كله كيطلقوا لتحت ياك. ومن بعد كتغسلي وحده بوحده، انا حيت كنشد وحده بوحده كنبقى نغسلها، حيت هاد القشور هادو هما اللي تنستعملوا. اما الداخل راه كتعصري راه مستور ماشي مشكل، اما هذا كيتستعمل. كنبقى نغسل وحده بوحده، نحكا نغسلها وكنديرها في الشبيكه، كنديرها في الشبكه بحال هكا وكنخليه نهار باش كنلقاه انا يابس، ما كنحتاج لا نشفو ولا حتى حاجه، كنلقاه يابس نقي. هذا يلا كنبدا نخدم فيه. هذه هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات. انا عارفاكم عارفين هادشي، ولكن انا عاوتاني عطيتكم معلومه عليها. من بعد ما كتحكي داك الحامض كامل، كتحكي في الحكاكه كيف ما وريتكم، كتشديه وكتعصريه، كتقسميه على جوج وكتعصريه. انا هاني عصرت الكميه كلها، عصرتها. كتعصري داك الكميه كامله، كتشدي هذاك داكشي اللي حكيتي، هادشي اللي حكيتي ها هو، كتشديه كتخلطي مع هذا. هانتي البنات، ها كاع داك الشوائب ديالو داك العظومه كلهم كيبقاو، هانتي ما تيهبطوش. حاولوا ما امكن ما يهبط لا عظم لا والو. هانتي شوفوا البنات، شدي كتخوي داك الكميه ديال الحامض، كتاخدي واحد المغرفه ديال العود، مغرفه العود، وكديري المقدار ديال سنيده، راني قلتو لكم المقدار. شدي كديري سنيده وكتبقاي تحركي سنيده، وكتبقاي تحركي بحال هكا. تحركي ديري داك المقدار سنيده. هانتي البنات، غير هو راه من بعد ما كتبقاي تحركي مزيان، كديريه في شي بلايصه بارده ولا في الثلاجه، وكتبقاي مره كتحركي داك السنيده، يعني يبات ليله كامله، فهمتي، في الثلاجه ولا في شي بلاصه بارده. الوقت اللي جاتك الوقت ساليتي درتي، كتبقاي تحركي. من بعد ما كتخليه نهار كامل ليله كامله، كتنوض كتلقاي داك السنيده طلقت الماء، كيطلع داك العصير، كيطلع ما تيبقاش هذا الحجم هذا، بحال كيتضاعف الحجم ديالو، كيطوبل بحال هكا. كتبقاي تديري بحال هكا هانتي البنات، ريحته فنه البنات غزال. وبالنسبه للحامض اللي كيبقاو، هادشي اللي تيبقى هادو اللي كنعصرو، ما كنضيعوش فيهم، غادي تجمعوهم وغديرهم في شي بلاستيكه وغديرهم في المجمد. الوقت اللي كتجيبي الدجاج، كتكوني غادي تجيبي الدجاج، غتنظفيه في دارك، كتغسليه، كتحكيه بالحامض مزيان في الحامض، وملي ترقديه كتقطعي هذا الحامض وكترقديه فوق منه، كتخليه فوق منه بما طلق داك الدجاج داك الاوساخ ديالو داك الشيء ديالو، كتحيدي داك الحامض وكتلوحيه، ولا وكتشدي الدجاج وكتحكي فيه الحامض وكتغسليه. يعني هادو ما تضيعوش فيهم، ما تلوحوهمش، كيتحتاجوا. وانا غادي نوريكم كيفاش غادي نصفي هذا الحامض هذا. من بعد البنات ما صافي كتحركوا هذا، كتشدي بحال هكا وكديري واحد الصفايه اللي هي العيون ديالها رقاق، عيونها يكونوا رقاق مزيان بحال هكا غربال، ولا الصفايه العيونه ديالها رقاق. كتشدي بحال هكا، كتاخدي هكا، كديري هكا. نتمنى الله يكون يبان لكم البنات، كنصور بالبورطابل. كديري بحال هكا، تصفي هكا، تبقاي تتحكي داك التفل، كتحكي باش كيهبط داك السنيده وكيهبط داك العصير ديال الحامض بحال هكا. تبقاي تصفي شويه بشويه بحال هكا. ها انت البنات،
بالنسبه لهاد التفل اللي كيبقى حتى هو ما كنضيعوش فيه البنات، كتجمعيه كله وكديريه في بلاستيك وكديريه في المجمد. الوقت اللي كتبغيه في شي كيكه ولا في داك غريبه ديال السميده، غريبه ديالنا البلديه قديمه، غريبه السميده كنديروا فيها الحامض، قشره الحامض، كيكه اللي كنديروا فيها قشره الحامض. المهم كيتستعمل في عده استعمالات، راه بزاف. كتاخدي داك شويه كترجعي لهذا، يعني ما كتضيعي حتى في شي حاجه في الحامض. ومن بعد كيولي البنات، ها من بعد غنوريكم الشكل النهائي ديالو. ها الشكل ديالو النهائي. انا دايره في هذا البواطه البنات باش كندخلوا للمجمد. سبحان الله العظيم البنات، ما كيجمدش، كيبقى غير خاطر، ما تيجمدش. هانت البنات ما تيجمدش، كيبقى غير خاطر. سبحان الله العظيم. وفي المجمد كيبقى خاطر ماشي مشكل. المهم هكا تيجي معلق، كيجي من داكشي. هانت شوفوا البنات، شتي دابا العبار ديالو هو كتاخدي قرعه ديال ايطرو ديال الماء، تدي ايطرو ديال الماء، كديري العبار ديال هاد الكاس هذا اللي عندها كاس ديال المناضه بحال هكا، كتعمريه وكديريه في قرعه ديال الماء، قرعه ايطرو د الماء. تيجي هو هذاك البنات، ما كتحتاجي تزيدي عليه لا سنيده لا ما لا حتى شي حاجه. كيجي عصير عجيب ما شهيتكم فيه. جربوه وما غاديش تندموا عليه. هذا هو القياس ديال هذه هي الوصفه ديال هذا العصير ديال الحامض. ديال الوصفه ديالو ساهل ماهل، ما كياخذش منك وقت كثير، وانتيا كتستافدي منه. الشهر ديال رمضان كتستافدي منه. هانت البنات، ها هادشي اللي كاين البنات. من بعد ما وجدت هذا الحامض ديالي، هانتوما شفتوه كيف جا. دابا بقى ليا العصير ديال الليمون وخيزو. دابا راني قسمت هذا الفيديو على 2 اجزاء، غادي نخلي لكم الجزء الثاني ان شاء الله ديال خيزو والليمون. غادي نوريكم ان شاء الله كيفيه الاستعمال ديال الخيزو والليمون ان شاء الله باذن الله. ونتمنى على الله يعجبكم هاد الوصفه ديال اليوم ديال هاد العصير هذا، ونتمنى على الله تابوناو معايا وتشجعوني باش نزيد القدام ونزيد نوريكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله من بعد. ايوا هادشي اللي كاين. مبروك عواشركم.